لما عرفت ان في كلمة واحدة لو انت قلتها دلوقتي حالا فانا اقسم لك بالله ان انت هتضمن دخولك الجنة، وبسبب الكلمة دي لو انت يوم القيامة دخلت النار ربنا عز وجل هيخرجك من النار وهيدخلك الجنة. وزي ما اتعودنا قبل ما اقولك على اي حاجة لازم تكون عارف ان الفيديو ده لو اي حد شافه بسببك فانا اقسم لك بالله ان انت هتاخد عليه كل يوم جبال من الحسنات لحد ما تقوم الساعة. وعلشان تاخد الاجر العظيم ده كل اللي انت هتعمله انك هتدوس لايك للفيديو ده، وده علشان تساعد ان الفيديو يوصل لغيرك، وهتتفرج على الفيديو للآخر. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يخرج من النار كل من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن شعيرة من خير، ويخرج من النار كل من قال لا إله إلا الله وفي قلبه وزن برة. كان عندك كام سنة لما عرفت إن في